غادي نعطيكم message بسيط على مزاب. بطبيعة الحال الاخوان هاد الباحة في مزاب. اخوان كما كتشوفوا معنا ال citerne مولا خلا en marche، عمر المزابي حاط الكرسي ديال شو داك الشيء حتى شي واحد ما يقيسو. شوفوا الهدنة، شوفوا الهدوء كيفاش داير، شوفوا الباحة كيفاش دايرة بالنقا. عندكم تسحبوا عندها شي grillage ولا شي حاجة، ما عندها حتى شي حاجة. هاي بلاد مزاب كما كتشوفوا معنا الاخوان، بلاد الهدوء وبلاد السلم والسلام. شحال من واحد كيشوف بحال ما كيسمع مزاب ما عرفش اشنو كتجيه، والناس اللي ساءوا لينا واللي عايرونا وطيحوا بينا حنايا كوليدات مزاب. اجي تشوف غير باحه الاستراحة اللي دايزه عندنا في مزاب كي دايرة بالنقا. وكما كتشوفوا معنا الاخوان باحه الاستراحة اللي دايزه عندنا في البلاد ديالنا مزاب. بزاف ديال باحه الاستراحات كاينين وعارفينهم بزاف الاخوان، بزاف الشيفورات، حتى شي واحد ما درك السما بالغربال. كتصيبها حاشاكم مسخه وكتصيب ما كتبركش على راحتك وما تقدرش poser السوايع وبزاف الحوايج. انا وقعوا ليا هاد الحوايج اللي كنقول لكم ما تقدرش توقف. وانا احترامات لجميع القبائل المغربية والمغرب en général، ولكن انا كنعطي message لهذوك الناس اللي سأتوا بينا وقلت لهم مزاب شوف غير شوية من بزاف. هذه باحه الاستراحة كاينه في مزاب، ياك ما هنايا كيتلقاو بالحجر ولا كيضربوا، انت شوف ياك ما هنا كيهرسوا بالحجر، ياك ما الناس كيجريسيو فيهم. حاشا ولله ماشي حيت انا ود مزاب، لا مزاب الجود والكرم ومن اطيب خلق، من اطيب الخلق. وكاع الناس اللي عارفه مزاب غتشهد بها، واللي ما عارفش مزاب غيبقى غير داوي. تحياتي لكم، مع خوكم عمر المزاب. هذوك الناس اللي كتعايروا في مزاب، كتعايروا تحت الكاميرا، وجدوا راسكم للمخزن. حنا كنعرفوا المخزن، المخزن هو اللي غنعرفوه معاكم صافي.